أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله يا الله يا الله جل
جلال صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله
جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله
جلال صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان.